አዋጅ ንህዝብ ኤርትራ የኤርትራው ፕሬዝዳንት ኢሳያስ አፈወርቂ አሰብን አትንኩ፣ አሰብ እኮ የኢትዮጵያውያን ናት የሚል ሐሳብ እንደተናገሩም ሰምቻለሁ። ሞት ደሕሸካስ ወይ ሞት ወይ ዓወት ዘለዋ መድረኽ ከንቲባ ከተማ አሰብ ዝነበረ ተማለ አመንግሳው ቴሌቪዥን ኢትዮጵያ ኤቢሲ ቀሪቡ ዝሃቦ ቃለ መሕተት አሜሪካ ብድሮን ከተራም ከም ትኽእል ተገሊጹ። ሰላም ክቡራት ተኸታተልቲ ኢሎም ትልምድ ሁሉ ናዘራረብ ዛዕባታት ሕዘልኩም ወጽ ዘለኹ ነዚ ቪድዮ እዚ ላይክ ገርኩም ጀምሮ ክሳብ መወዳእታ መደብ ምሳይ ጽንሑ እንዳብልኩ ናብ መኽፈት መደብ ክወስደኩም ሓቢርና እስክንከታተል። አብይ አሕመድ ምስ መጸ ብዙሕ ጽቡቕ ስራሕ ክሰርሕ ምጀመረ ሕወሓት ደም ልእዎም ዓይኖም ቅንእ ተለዓዒሎም ነዚ ሰብ ዝኽነጥፈልና ኢሎም ከዓ ነቲ ምስ ኤርትራ ሰላም ዝገበሩ ኣይተቐበልዎን ኢሮብ ተዓቢ እንዳበሉ ሰላማዊ ሰልፊ ሰብ ከውፁ ጀሚሮም ምክንያቱ መታለንቲ እዮም ኣታ እዞም ሕወሓትን ህግደትን ሰረቕቲ ዓመፅ እዮም ሕጂ ክልቲኦም እዮም ኣሸገርቲ እምበር ኣብይ ኣሕመድ ናይ ሰላም ሰብ ኢለ ይድኣምን ኣነ ሓደ ነገር ክሓተካ ሰልጠነ ማለት ሲ እዚኦም ኢትዮጵያ ሕጂ ባሕርስ ናትና ኢና ምባል በፂሖም ኣለዉ ሕጂ ባሕርና ድገበርና ገና ብባሌ ዲ ብቦሌ ክንወስዶ ኢና ብልካ ኣለዉ ሰማዓሉ ዶ ኣብኡ እንታይ ይትለጋ ኣነ ክነግረካ ሰልጠነ ምዝ ህዝቢ ኢትዮጵያ እንዳተጣፋና እንዳተባልዓና ካብ ድነብር ክነግረካ ሰልጠነ ማለት እዩ منبر بهال نجار الله حدا خوينا تننبر مس إثيوبيا نتذكر نربح حنبر كم ذلك فيتنام سي تفلالي نيرا حدا خوينا حيال هاجر خوينا جرمن تفلالي نيرهم حيال هاجر خوينا يونايتد زيوم إمارات سون فحد بلا هاجر نيرن أب حدا متين حيلي رقيبة طاليان بعلا أدم عند أرسال ريحة تفلالي هاجر نيرا تترنيفة حيال هاجر خوينا بوزو حدا هاجرات كلها فحيلن دنبرة تترنيفة حنسا بيتورط أنا بس سلطنة حنسا سلطنة تورط أنها حنسا أب عالم سب لك الله بأنا سجمر نجر حدش تاريخ يكونن أب عالم سب فحيلن زنبرة هجرات بوزحات تزرزر الكاخلي يمن نبعنا تنزانيا نبعنا تخفى لهم نيرهم حدا متيمم جرمن فيتنام بوزحات هاجر كن جلس نخلينا أب شاينا ونكم واقعات يميرو إذا فحم بالسي هذا هزبي ده بين هزبي فلان كحد هزبينا زي حد هزبينا ولا حنت قيرة تغليها تاريخ ولا فتش كاب سميوان كشوان دمت أنا حدا هزبينا حدا أنقى حدا حبر زلنا كله حبش عينا نبهالنا إذا حدا هزوسي أنت إذا جبر بخارطة بقول ملة فلالي الزنبر ما لا تسي بك أب حدا يبر أنت تتأفانا دينا بخينات كنبر تلذ أنا تمثل لاي شجر ده مثل الله خويني سمعنا أنا صاير لغريه الله عنتو يتقيسلك السودان دو سران أبليكيشن 10 حدا تفعل يوم مسوتون لك السودان أبي بتصح لها كلهم حدا حزب أمريكا أمن من زوم استفلا لي حبر بهرات زلو أبي إثيوبيا ويدما حبر بهرات زلو أبي إرترا حدا حزب أمريكا أمن نو حزب تجرينيا حزب أمحارة تجري حجنا أمنت كاب سيمع وين المتيم حدا حزبنا ردي هلا تجرينيا تجري أبي إرترا زلو أمحارة كابكو شاوين متينا مالتي بتاريخ كم لتنعبو سماوين مالتي صور سماوين لك عندي زيوم أورومو قال كو شاوين قال بالو عارف شو قلنا زوم حبشان بال حبرت حزبي إثيوبيا حزبي إرترانسي نعي كوين درائنا مالتي نمت أون مزيوم حزبي بحد أنت نبر رأينا سلام نبر إلى يحسب كم زي ماتش كم تنفلت أو مقص كل جزء عكسي زربو أبهالاي كل جزء ويدنا أنا كلنا مقص حسب أنا خرد أني كأني مزسلت أنا زارو زلو أسكن السهم تترديكم كأبوتكم أنت حسبكم قدفو أسكن قصل زي إرترا ببال هاجر تمسريت لولوسي ندعي أبزح دي وانكري خلاص ولا حد تقمد له هنا أي سمع عن البكاء كم مس إثيوبيا سي زبالة حق ضربة هاجر إرترا خوينا مراحل رخيبنا مس إثيوبيا غاني دوبنا خفيتنا بسلام كنا أتقن وصلك كم زي رواندا أوغندا كينيا سي بتاثير خطأته توصل مالتي بفيزا قليلة كومو تقول هذا بلد أيكون أنجن إيساياس متي رجيتنا عندنا خا وردو أبراهام كرتنا أنا خمسة أيفكني كاب كومو ناتي مردا أبي أحمد أرني فولا تدقزنا دبل حسابي دلالي كاب إيساياس متيون كاب دقزنا وردون إيساياسون كاب دمرحة ناتي مردا أبي أحمد نحو حد نقدر أكثيو بلقنا إلو ترى دي خلقها لك أكمل زي جرمن حدا هاجر دخونة أمريكا نعانو هيدا سلطنة أمريكا سي عساس السنتين نيران 5 وين نبرلنا نحن مش كوم ندحر نيرنا نعرف تشالنج حقبركا إثيوبيا إيرترا أب حدا خوينو ندحر سلام كنبر كوين نزاي تقبلون أوكي حراي أزي كابر أنا مقص حسب مس سلطنة أسكن أزي ملس زهبوا له حدا نفع قاود مالو ناوسكو خوزدكم أواج نهزب إيرترا حزب إيرترا إذا أوان إذا وسان أوانيو مخنياتو أتي خم تفلت أو لعلسو ساشح
دم كفيلنا زمت أنا يقول لؤلاونتنا كم لوم تدفيرو عيفلت أنيو نهلوكم بوقعي نا إثيوبيا تلفزيون قطرن ليتن قطرن قيح بحرن هنداوك أنس كي تعرفه ناتنا إزبل حدش تاريخ لوم تصحف حدش تاريخ تباهيلو لوم تصحف تاريخ مالتيو سلازي نحنا كم إرتراوين أبزلنا نهلو بزلنا عقمي نلؤلاونتنا خنعقب كنكئل علنا ازي صوتا لاقصي ايكونن دحركا بشم تقاومو بشم كالئ صره إرترا صره لؤلاونت إرترا تسرحو سبات كاب لومن نيو اب تاريخ كمزي إرتراويان تمزجبكم اللهم اوكي صبغت ملسي انا مغوس مغنياتو انا بتعم دس سلازبلتني اذا حساب وانت ديله رخيبه سلازرخكو ادمانا عف مكافيلكم اسكسهم كحسابكم ابوتاكم انت غدفو مغنياتو مغوس تدغفو دو ولاس اي تدغفو نس اوكي حراي إذا خبر أننا نبزغ تصل فيديو بوستكم حبيرنا نكاتاتو لونة إرترا أن جهازك عرق زبال كم زي لا تحبيرون أبز حلف معلتات بالسفل على يونت أفتي محبر من رغبتات إرترا إثيوبيان تعريغان زبل ورق زرقح نزغني حبريتا أملكيتهم إرترا يونت أفتي محبر من رغبتات لونة إرترا أن جهازك عرق زبال يلون قبل مليسهم أتمنت أفتي محبر من رغبتات هزبي إرترا مسلونا نوتون قبل نالي 3 عامات واقع دحر مخفال برومن دمتون زرقاقو تقول لونة مز جهاز حيل زخون ذات يخون عرقي كجبر كم زي الحب بيروم أتمنت أفتي محبرون من رخبيتات أفرق بحرين وانو ترايز ملكة دحر مبال بترقاقامي بوغن إثيوبيا أفرق بحري بحقي ملكة النايز بالموجود كقرب يسمعون أزنتي بحيلي كم توزي كل حقا وشفان بمهاب هزباب من متلال زدكم لسلتيون نحنا رما بترقاقامي بحقون أي ملكتكم لي بمبال دقاقي من نتي أهقراو حقيز بالأمر كنا غربين ايلوم نساتهم أتي كم كان نتبه مقيرو فلا من زر أنا بحريز ملكة سممع اتنايشان جعتم 250 شمونتان أهقراو سممع جينيفايون أتيلو كابشين جعتم 7 كلتن كسابشين جعتم 8 كلتن مال دحرنا صنت نايز بزحة أب تحت مجزاتي زنبرة هاجرات بحالة ودب حبرات هاجرات نحق بحرز ملكات نوح جزيز وسدس من معنى من داف سرحة خايدو أبشين جعتم 294 دما أب جبرو علو أزس من عزيز بزح هاجرات كتي منالوس أهجرا وحق بحر خوينو يقلقلالو بمبال إثيوبيا بزح حق زهون أفرق بحري أي ملكتاني لهم أتمنت أفتي محبرهم من رخبيتات كاتسيلهم عن قسميتين إسان حموشتن سمم حق بحري شان جعتم 280 كلتن هاجرات زلون مسل بزملكا زسفر حقاقاتالو بمسرة زي سمم عزي هاجرات مسلن قديتاتاتن كلون زخل نتو علم الزخت مالو ترايون كابزو وطاي أبا قراو لمن يهون حافشو متكلاتو موركيسكا كحتى الزخل مسلني أفرق بحري يلن عن قسميتين إسان حموشن أفرق بحر زي بلن هاجرات بالسلامة وأقواب بتن أفرق بحر زلون هاجرات كتكاماتا بهايلو زمتعي بمبال إثيوبيا بمنقستا ومرخبي بزهان التقربو زلا بروباغندا حقاو مسرز زيبلو ليلو مسل نص هاجر زغهس يخبلو أرديوم أتمنت أفتي محبرة من رخبيتات كتسيلهم رابع نتبي حق بحري كم زملكوتهم بمبال للاونات بحري كم زين كأفرق بحر زلوا حجر دمار بحان محلاو عدلايز بلتو سقوم تغتوسد مسل كم زلوا يملكتلنا بمبال أرديوم كتسيلهم تسمم معنى خلو انتتات مالت كقاتم زخلت أجمات أبقمت بمتاو نمت حبار زعدم سلامة وتتكام نزل تبابع نتصور حق غاز فريون أفدق بحر زي بلن هاجرات عن كزميتين إسان حموشان كلتا زهب المسل في كفتسما نعوز ملك سمم خجبرانا قدنيو زرزر تحسون هاي تسمم معنا هاجراز قدفيو أتحققن بزي مسمع مسل تتكام نزبهال كم زي اللوزنة تيريلوم أتمنت أفتي محبرة من رخبيتات كاتسيلوم كفل الزلو أفدق بحر زلون هاجرات نتتكام من تودباتن كال نايتن أفدق بحر زي بلن هاجرات كم كانت تسجانين زت متواد حرم بال كن الزخونة أبزوبانا زلوا وننتي أفدق بحري زلون هاجرات يهون إيرترا بوغنا كسعلو مين سلامة وتتكامنت أفرق بحر زقام حقوي بوليسي كختلا أي تراني لهم أدي كم تنك جريت كوين زراحة تم حطو تتكامن زيكونا زينات كان يمدلي حتمتمي بمبال إثيوبيا للونة إيرترا زقس حسابات تمتص خمزلا أرديو أتمنت أفتي إثيوبيا بتاريخ ببهالي بحقي أفرق بحر زبهال كم زي ملكتها بمقلاز أتي بشمكلنا بزتة تعريغان تبهيلو أما حبرو من رغيبتا زرقح زلو حبريتا كانتي بمبال مثل لاو نزقهز من قص عرق زبهال كم زي لا أرديوم نساتهم إيرترا نسلام قربة الناوي حونت قدامنا تهبن نسلام تساتان زوانا وغاز خفلتن اتخفلن زلا هاجر مخانا بمتكاس وترو نسلام عدوا زرقح مخانو حبيرون كاتيلهم سلام زمت سحد حد بمكبارن قزعتاو لاونت حادنت حانت هاجر بمحلاو مخانو مغلات إيرتران للاونت مزقز زخون يخون وجنك تعرق كم زي تخل حبيرهم. أوكي تعاتب لنا زلا حفتنا بسلام انتزي كونو بحيلي يكون وي بزخون عينت ملكعي بحر خروق بخم زي كوليات نقرنا زلا
مز تحازوين حدا مجلس زوج بزعبة إيرتران إثيوبيان إسياسن أبن مجشاتات ككبرهم زبهال زنبرة إسكنا أو خوصدكم حبرنا نكتب. زتفعل اليوم مجتهد كم زحبرو درلو مسارات انتر أخوينو أبزق تصير زمت درلو معلتات مستراوي مبزع مرحتنا كل التحقرات مالت ناي إيرتران إثيوبيان ككايد كم زغل تجلسو إذا حركة استراتيجية وزغنا أكايد ناي أمريكا يدحرتي ملعل ناي الجدا تجرد درلو مالتي وجد صباح ملو فيديو أب يوتيوب channel نتسعنو خوينو إذا كتير زمت درلو دم مبزعنا كل يوم مرحتنا هجرات ناب أديس أبابان أسمران كخون كم زغل يكمت مالتي إذا كونوا له زغل زعابي مغنيات دم وكلتنا يونايتد ستيتس أوف أمريكا أب كلتي أنا هجرات هبزز حلفة سومنات مبزح يكايد له مالتي سو إذا كتير كمت زغل دم استراوي أكايدا ويناي السلام ركباتها من جوزن كلتها هجرات كجبر كم زغل تفليت له مالتي بسفح حساب أبد ما تبع يوتيوب channel حزنا خدمت حراي إذا خبرنا ناسكي بزعبة جمال رمضان مجلس بقدماي بزح يخبها القنيه تأثيرو باسبورت تحديقو إينا خنسمع تصنحنا ولا كوهم وخنسمع تصنحنا إرقى على محاونا بمتصادما جينا ألبوناتي زحتم زلنبر تأثير كونني لنا نيرو بتهكل إرقى على مزبلوين حقو خينو جمال رمضان ويناي معالتنا تصنات بموال مسقوطني إمتسينا زولو اسكنا بتو سلام تاقتنو خوصدكم حبيرنا نكتتل الطانو بدو ناي لدتكي ناي وازي ما في استنعي أسيرك وخددلو داس ناي فقرخي بحران مريتان زيت منو بيتنا بيت سدرانا نزخرخن نخبرخنا سيسنا التانا بيدو ناي لدتكي ناي وازي ما في سنيا سيرك وخددلو ناس ناي فقرخي بحر مريتان زيت منو بيتنا بيت سدرانا نزخرخن نخبرخن عالسيسنا روح اسبعل كنيات ناسبنا تقولنا كلكم دك عدي ملا عالم زلكم إرتراويان عامة السلام فوري يقولنا thank you so much. Okay. إذا خبر أننا نقوله كنتات ناي تجراي كسكي خوصدكم كله أبزي جزيزي أنت إذا بحال ناي تجراي اسك حبيرنا نكاتاتن دكتور دبرت أنا قبل مكايل لو ما عندي هجس قبائي كايد ملو بيت مغرب فتاول صراحة لو ما عندي أمسك كايد وهجس قبائي إثيوبيا أب تجراي نبيراتو زلا إسلام كبان عمل كتوم تجراي كم ذكر يتحبريتا بتلاقي دماني أب معصاو دومز سرعتنيات منجستي كمونا موقع عافية أبقلنتن تمرتن كالوت تزامرتن سفيح زته كم زقبرن عبيت عن فتاتون كم زقمتيو اتي حاوريتا وطي زلا مو دكتور دبرت ان قبر مكائل كاب سراح ويدمو كاب بريزانتنت محازنزي عبيت عن فتات سراح كم زنو صوريوتي حاوريتا موت ده شكاس ويموت ويعوت زلو امدرخ تحت كوساكو يا ويموت ويعوت موتن عوتن زلو امدرخ لا موت زلاتا مدرخ كعلا تا موت زلاتا مدرخ سق مباليا بريتوريا نداولكم يو عبيلو بريتوريا كومزو نكون يونا بريتوريا حشنا قسيلنا ببريتوريا نطفا خاص بريتوريا نداول نديم صنيح مسكا حز بريتوريا الا سلاز بزي اوغن زلا حنتيا نساون دمصو بزات فابرت قتلكا خلو سقبل تبليا زلا ابزيا زلوا مسواتنت كتكفل يخا حدنت كصنيعا انت غير كاغن فانولو عفارلو ني عفار كل تسراويت نيو نو حدم صيوم اغون ني كمانت ني اولان ني ناي اوغادين لو ناي غامبيلا لو ناي بنشانغول لو اثيوبيا كونزيا زلا اوكي صبو اذا خبر انا نابتناي موداتا مدبي خوزدكم قدم نابتناي موداتا كين اوكي ترام ابزي غزيزي امريكان بدرون كتب قعت فاليا يزبحال جلو اسكن ابتمولو تحس خوزدكم سنه مكتتا امريكا بدرون كتهرم كم تخيل تقاليصو بريزيدنت كوبا مايكل دياس كانال امريكا بلعلو كوبا توستو
ዝኾነ ይኹን ወተሃደራዊ ስጉምቲ ኣብ ዞባዊ ሰላም መረጋግኣን ማዕለያ ዘይብሉ ሳዕቤን ክኽትል ምዃኑ ነቲ ከባቢ ደማዊ ግጭት ከእትዎ ከም ዝኽእል ምሕባሩ ተገሊጹ። ዲያዝ ካኔል ኣብ ኤክስ ኣብ ዘርግሖ ጽሑፍ ኩባ ናይ ዝኾነ ይኹን ሃገር ስግኣት ከም ዘይኮነት ክሕብር እንከሎ ኣሜሪካ ንኩባ ከም ስግኣት ብምቕጻር ዝኾነ ወተሃደራዊ ስጉምቲ ምስ ትወስድ እቲ ዞባ ኣብ ዘይውዳእ ህውከት ክኣቱ ምዃኑ ገሊጹ ኣሎ። ምስጢራዊ ሰለያታት ከም ዝሕብርዎ 300 ወተሃደራዊ ሰብርቦ ነፈርቲ ኣብ ኩባ ተዳልየን ከም ዘለዋ ኣብ ጓንታናሞ ቤይን ወተሃደራዊ መራኸብ ኣሜሪካ ኪዌስት ፍሎሪዳ ንዝርከብ መደበር ሓይሊ ባሕሪ ኣሜሪካ ንምጥቃዕ ክጥቀመለን ዘለዎ መደብ ከም ዝተቃልዐ እውን ይሕበር ኣሎ። መንግስቲ ኩባ ከም ዝሕብሮ ኣብዚ ግዜ ኣሜሪካ ብልዕሊ ኩባ ስጉምቲ ንምውሳድን ንወተሃደራዊ ምትእታው ምክንያት ዝኾነ ጉዳይ ምፍጣር ከም ትርከብ ክሕብር እንከሎ ብወገን ኣሜሪካ እቲ ናይ ኩባ መግለፂ መልሲ ከም ዘይተዋሃበሉ እውን ይንገር። ኣብ ጎናታት ዋና ከተማ ኩባ ሃቫና ዘሎ ናይ ህዝቢ ርእይቶታት ኣብታ ሃገር ከቢድ ናይ ቁጠባ ፀገም ከም ዘሎ ዝገልጽ እኳ ይኹን ኣሜሪካ ኣብታ ሃገር ኣትያ ተካይዶ ወተሃደራዊ ስጉምቲ ተቐባልነት ክህልዎ ከም ዘይኮነ እውን እቶም ጸብጻባት ይገልጹ። ኦኬ ሕራይ እዚ ኸብራና ናብቲ ናይ መወዳእታ መደበይ ክወስደኩም ከለኹ ኣብዚ ግዜ እዚ ከንቲባ ማለት መምሕዳር ናይ ዓሰብ ተዛሪቡ ዝነበረ ኣምፅዕሞ ዘሎ ኣብ ቴሌቪዥን ቀሪቡ እዩ ዝዛረብ ዘሎ። እስኪ እንታይ ኢሉ ብዛዕባ ዓሰብ ሓቢርና ንከታተል። የኤርትራው ፕሬዝዳንት ኢሳያስ አፈወርቂ አሰብን አትንኩ፣ አሰብ እኮ የኢትዮጵያውያን ናት የሚል ሐሳብ እንደተናገሩም ሰምቻለሁ። ይሄ እውነት ነው አይደለም የሚለው ነገር እርሱ እንዲያረጋግጥልኝ ይፈልጋል። አሰብ እንዴት ለመከራከሪያ አጀንዳ ሆነች፣ እንዴት በቃች የሚለው ነገር እግረ መንገድ ናንሳው። ከንቲባ ከተማ ዓሰብ ዝነበረ ፕሬዝዳንት ኢሳያስ ዓሰብ ናይ ኢትዮጵያ ኣይትተንከፍዋ ኢሉ ከም ዝነበረ ገሊጹ። መንግስታዊ ቴሌቪዥን ኢትዮጵያ ኢቢሲ ዓሰብ ናይ ኢትዮጵያ ከም ዝኾነት ዝገልጽ ተኸታታሊ ጸብጻብ ተውፅእ ዘላ ኮይና ሕጂ ድማ ከንቲባ ከተማ ዓሰብ ዝነበረ ኣቶ ዳንኤል ሊበን ብዛዕባ ዓሰብ ናይ ኢትዮጵያ ከም ዝነበረትን ከም ዝኾነትን ዝገልጽ ቃለ ምሕተት ዘርጊሑ ኣሎ። ኣቶ ዳንኤል ኤርትራ ራስከስ ከም ዝነበረትን ዓሰብ እውን ራስከስ ዝነበረት ነብሳ ዝኸኣለት እምበር አካል ኤርትራ ኣይነበረትን ዝበለ ኮይኑ በዚ ከዓ ፕሬዝዳንት ኢሳያስ አፈወርቂ ዓሰብ ናይ ኢትዮጵያ ኣይትተንክፍዋ ይብል ከም ዝነበረ ገሊጹ። ከ80 እና 79 መጨረሻ ግን አሰብ ራስ ገዝ ከተቋቋሙ በኋላ ኤርትራም ራስ ገዝ ነች፣ ተጠሪነቷ ለማዕከላዊ መንግስት፣ አሰብም ተጠሪነቷ ለማዕከላዊ መንግስት ራስ ገዝ ነች። ይሄ ልክ አይደለም የሚል እኮ ተነስቷል። በኃይል ወስዷል፣ እውቅናም ተሰጠው። ኦኬ እውቅና ሰጪው እንግዲህ በሰዓቱ የትግል አጋር የነበረ ህወሓትም ስለነበረ እውቅና የሰጠው። አሁን ያ እውቅና ትክክል ነው አይደለም የሚለው ነገር በጣም ብዙ ጥናት ያስፈልገዋል እውነት ለመናገር ማለት ነው። አሁን ግን እኔ በዛን ሰዓት እንደነበረ አንድ ከፍተኛ የአሰብ ከተማ አመራር ላቀው የምፈልገው እንደ ኢትዮጵያዊ ማወቅ የሚፈልገው ማለት ነው ኤርትራ ራስ ገዝ ሆና ስታበቃ፣ አሰብም ራስ ገዝ ሆና ስታበቃ፣ በአንጻሩ ግን አሰብን የመጠቅለል እሳቤም ፍላጎትም እንዴት መጣ፣ ለምን መጣ ነው። አሰብ ለምን መከራከሪያ ሆነች? እንደውም ሳገላብጥ ያዩት ነገር ምንድነው? እርሶም ማለት ሐሳብ እንዲሰጡበት የምፈልገው ኦኬ በረኸብላ ተኸታተልተይና ለማ አንተ ቪዲዮ ንዝራኹም መስል ነር ተማሂርኩም እንተዘናግዑም ክትኮኑ ተስፋ እናገርኩ በሐዲሽ ቪዲዮ ክሳብ ንራኸብ ሰሰናይ ንዓኹም ላይት ኢንተርቴይንመንት